الو. خير. واش راكي؟ ما راني نسمع فيك من بعيد الاخت. ما مانيش نسمع فيك مليح، ça va؟ ça va، لا الحمد لله. نحي ال kit-man ولا نحي ال haut-parleur. عفوا، دقيقة. الو. oui. هي هكا. très bien، من راكي تعيطي لنا الاخت؟ انا اسمي سعيد حمدين. مرحبا بك، مرحبا بنا سعيد حمدين، الجزائر العاصمة. Alors. Eh oui، célibataire. شحال في عمرك؟ 22 ans. Mais هو علاه؟ Parce que نستنى في واحد، c'est pas هو عنده صاحبته mais يحبو. كيف؟ ما فهمت. هو با انا عجبني واحد. وكيف فيا كاين مشاعر وبديت نحبو بزاف، وهذا العام عنده صاحبته. هذا العام؟ عنده هذا الطفل عنده صاحبته. اه، لا غالب. Eh oui، ben نستنى فيه. صح، انت وشنو كيف راك تستناي فيه؟ ما فهمتش. كيفاش؟ كيفاش راكي تستناي فيه؟ كيفاش نستنى فيه؟ راكي تستناي فيه تخلاص مال؟ ها؟ راكي تستناي فيها تخلاص مال؟ اه. mais شريرة انت، صح. انت على ما جيتوش نصمتها له. Déjà صح عيدك déjà اولتها، bonne fête aux femmes. نسلمك، merci. Alors واش راكي تحوسي؟ Puisque راكي célibataire، انت واش الحاجة اللي يعني راكي تشوفي معاه حتجوزي معاه يعني حياتك، يعني كيفاش راكي تشوفي فيه؟ نشوف فيه يكون ناس ملاح، متربي، فاميليا، يكون قاري. معليش، نروحوا المفيد، خلينا هذه ناس ملاح هذه كاع يقولوها في وليد فاميليا. المفيد المفيد. ايه. شنو ثاني؟ المفيد يكون هكذا في بالي وخلاص. كيفاه؟ يكون هذا الاب اللي راني نخمم فيه دوكا، بالك هو دوكا راه راقد، بصح ما على بالش بلاني نخمم فيه، مش داير لي حساب طول، بصح ان شاء الله يكون هو وخلاص. تما ما تحوسيش على تما هو. كيفاش؟ انت en tant que célibataire، قلت لك يعني كيفاش اللي راح تشوفي فيه، يعني راح تجوزي مع حياتك، راح تزوجي به، كيفاش راكي شايفاته؟ يعني هكا yeux bleus؟ شوية طوايشي. D'accord، شغل مشاكس مشاكس. ها؟ شغل مشاكس، القطو بيش بيش المشاكس. مشاكس، ايوا هذه. ايه. يكون يضحك بزاف، يهضر بزاف. يهضر بزاف. ما يديرش حساب للناس. ما يديرش حساب للناس، كيفاش ما يديرش؟ بكري. اسنى اسنى، كيفاش ما يديرش حساب للناس؟ شغل ما على بالو، ما يعيش للناس، يعيش على جال روحو. كاين غاشي بزاف يقولوا وانا وكذا والغاشي والناس ويهضروا. اه، خلاص ما خلاص، ما كي يجوا يحكوا له عليك تما ما يديرش، لازم ما يديرش عليهم. ها oui. Voilà، تما انت passé كحل روحي برك. هذه هي. هذه هي. وزيد واش تحب؟ قلت لي لازم ينوض بكري، ما سمعتك من قبيلات. ما يرقدش بكري، ما لازمش يرقد بكري. كيفاه بريول؟ ماشي تلحق ل 12 يقول لي ايا bonne nuit، غدوه نوض الصباح. لا، ما انا غدوه نقرا على 7، بصح راني قاعدة. تما انت ما ترقديش بكري، لازم واحد ما يرقد بكري. هو ثاني ما يرقدش بكري على النص الثاني. تما كيما قالوا الاخر شغل Tom and Jerry، ماشي طوبيط، شغل Tom and Jerry كي يديروا له هذيك تاع الزلاميت مع عينيه باش ما يرقدش. Tom and Jerry. وشنو ثاني؟ هذا مكان. هذا مكان لاباس به، ماشي لاباس به، كيفاه؟ لا، لاباس به، هذه حاجة باينة. لازم تسمع هذه كاع باش اخرتها. اسمح لي اسمح لي، ويكون سمر وطويل وماذا بيه عيني noises. تما تحوسي على كريس براون. كذا نخدم spécialement على بالي. تما كريس براون، انت كي تحوسي على كريس براون direct رحتي لكريس براون. ايه، ولاباس به قلتي لي. ايه، لاباس به. مهنية مهنيه، انت مقلشه وتحبي الكروفات باين. Bien sûr. يعطيك الصحة يعطيك الصحة، فتحتي لنا الشهية تاع الحصة تاع اليوم، فتحتي لنا الشهية. الله يسلمك. اعطينا الاهداء تاعك، اعطينا الاهداء تاعك. Ben dédicace تاعي راح يكون هذا العبد اللي في بالي، اسمه طه. هاد العبد، السلام عليكم، هاد العبد ça va؟ انت واحد العبد. Ça va، على بالك بلي، اسمح لي نقول لك ابراهيم، على بالك بلي هذا العبد ما يعرفنيش، حتى كون نحكي دوكا نقول له يا طه راك عاجبني، ما على بالوش بلي انا هي اللي نهضر عليه. صح، هو هذا وين يقرا معاك كيفاه؟ هو شوف، ما نعرفوش personnellement، والله ما نعرفوش، juste فيسبوك برك. دا انا كنت نعرف صاحبو، وصاحبو عرفني عليه في فيسبوك. Dommage dommage، parce que. Parce que عن قريب يعني في l'émission تاعنا راح نديرو هكذاك les appels conférences، تسمى لازم تستناو في الحصص الجايين les appels conférences، يعني انت تحكينا على انسان ونعيطوا له في التليفون ونجوزوا لك على المباشر. Dommage ما عندناش الوقت اليوم، mais la prochaine fois ان شاء الله. Prochaine fois ان شاء الله. Parce que حنا نديروا l'enquête حوجي انا ونجيبوا هذا السيد ونعيطوا له ونفوتوه لك، لازم على المباشر تقولي هذا. نقول لك وين يسكن، منين هو، كيفاش نداير راح نجيبو. كيفاش ما على بالي، ما نخافش عليك. FBI شبيك. ايه على بالي، هذا هو ال problème. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. على خير. ونسلموا عليه في هذيك الرقدة. ايه.